طب مستر نركز هنا كده. الكلام المباشر والغير المباشر، يعني إيه الكلام المباشر والغير المباشر يا شباب؟ اول حاجه لو سمحت كله اوبن يور كاميرا، ومش عايز اي عذر خالص. اوبن يور كاميرا، يلا بسرعه. هنا يا مستر عندي الكلام الغير المباشر. الكلام ايه يا مستر؟ غير غير المباشر. المباشر. ايه هو الكلام الغير المباشر يا مستر؟ دلوقتي يا عمر، تمام، انا شرحت الدرس. شرحت مين؟ الدرس. ولا نفترض حد كان غايب من الحصه. حد كان غايب ايه؟ من الحصه، تمام. فعمر الحصة يا راح قال مثلا يا مستر، قال للحمزة، تمام، لأن هو مش حاضر الحصة. فعمر قال لحمزة المستر شرح الكلام الغير المباشر. هل أنا قلت الكلام، أو هل أنا قلت لحمزة مباشرة إن أنا شرحت الدرس، ولا الكلام أنا قلته في قلب الحصة وعمر سمع الكلام وراح قال للحمزة يا مستر، المستر قال إن هو شرح عمر الدرس؟ سمع كلام المستر وراح قال لحمزة. ان هو ايه؟ ان المستر شرح ايه؟ الدرس. فهل كده الكلام مباشر مني لحمزة ولا اتنقل عن طريق حد تاني؟ اتنين عمر يا لا، مستر. عن طريق. اتنقل عن اتنقل عن طريق حد تاني يا مستر، وهو ده الكلام الغير المباشر. الكلام الغير المباشر يا مستر اللي بينقله شخص يا مستر، اللي بيقوله شخص عن شخص تاني. يعني مثلا زي ما انت اي حد فيكم يسمع الحصة يروح يقول لحد تاني انا سمعت الحصة بتاع مستر ايه؟ عبد الرحمن. فهنا ده كده كلام غير ايه؟ مباشر، لان الكلام اتنقل من حد لحد تاني، تمام. يبقى مش الشخص الاساسي هو اللي قاله. يعني مثلا فاكرين لما انا غبت الحصتين الماضيين؟ صح. حد تاني من الاشراف مس منى بلغتكم بالغياب ولا لا؟ صح. فهنا انا الكلام اتنقل من مسند عندي محمود. لطريق مس ايه؟ منى يا مستر، صح؟ مسند هنا محمود هي اللي قال. ماشي. فهنا يا مستر الكلام ايا يكن فكان غير مباشر، ما تمش ايه؟ عن طريقكم مباشرة، تمام. تمام. فهنا يا مستر ده الكلام الغير الايه؟ المباشر. يعني مثلا انا يا مستر دلوقتي اكلف آسر بعمل شيء ما، تمام. اقول له يا آسر open your camera، افتح الكاميرا الخاصة بيك. فهنا يا مستر آسر فتح الكاميرا. فده كلام مباشر ولا مش مباشر؟ باشا. ده الكلام المباشر. يبقى الكلام المباشر يا مستر اللي بيقوله الشخص مباشرة لشخص تاني، تمام. يبقى زي لو تمام. قلت لآسر كده افتح الكاميرا، ده كلام ايه؟ مباشر، لان انا الكلام ده انا اللي قلته، وقلته لايه؟ لآسر. اما صح. لو قلت لآسر يا آسر قول للأنس يفتح الكاميرا، فهنا مم. ايه؟ آسر يروح جاي قايل لمين؟ ده أنس. لأنس. يقول له ايه؟ افتح الكاميرا. لا، الكلام اللي انا قلته يقول له ايه؟ المستر. المستر بيقول افتح الكاميرا. بالضبط. يبقى يقول له ايه؟ المستر بيقول لك افتح ايه؟ الكاميرا. فده يا مستر الكلام الغير الايه؟ المباشر. فهمنا باشا. كده المباشر والغير المباشر. مم. طيب مستر الكلام المباشر مش بحطه ايه؟ الكلام المباشر يا مستر بنحطه ما بين علامتين تنصيص. يبقى الكلام المباشر بحطه ما بين ايه؟ علامتين تنصيص. علامتين تنصيص يا مستر، اللي هما الكوتس دول، تمام. فاقول I am ill، انا مريض، زد علي. اللي قال كده علي. مين اللي قال ان هو مريض يا مستر؟ اللي بيتكلم في الجملة دي مش انا، علي. فعلي بيقول I am ill، انا مريض، سيد علي. كده اللي قال الكلام ده مين؟ عارف. عادي. قال ان هو ايه؟ مريض. مريض. انا بقى يا مستر عايز اخد الجملة بتاع علي دي وانقلها ليكم. اقول ايه؟ علي said، علي قال that انه he was ill، ان هو مريض. ان هو ايه؟ ده كلام غير مباشر. ده الكلام الغير المباشر. ليه؟ انا قلت لكم علي قال ان لأن هو علي ما قالناش. كان مريض. أنا هجيب.
لان هنا علي ما قالش الكلام بشكل مباشر، لا ده قال للمستر والمستر قال لنا. اوكي. طيب الكلام يا مستر، عشان احول من كلام مباشر لكلام غير مباشر بتبع يا مستر 5 أو 6 خطوات. بتبع 5 أو 6 ايه؟ خطوات. خطوات يا مستر. اول حاجه بدور على المتحدث. اول حاجه بدور على تحدث. المتحدث. فين المتحدث في الجمله دي؟ اللي علي. هو I علي. علي يا مستر am. المتحدث. I am ill. وهنا يا مستر ادي الكوتيشن بتاعتنا ايه؟ الجمله الاول، بعد كده الكوتيشن سيد الجميله. علي. ده اللي قال الجمله دي مين؟ اللي قال الجمله دي يا مستر علي، سيد علي كده. يبقى انا اول حاجه هدور عليها مين يا مستر؟ اللي قال الجمله. اللي قال الجمله من؟ هو علي. علي. يبقى ادي انزل علي يا مستر كما هو اهو. بعد كده يا مستر احط فعل الايه؟ القول. احط فعل الايه؟ القول. ايه فعل القول يا مستر؟ اللي هو قال. اللي هو ايه؟ قال. عندي هنا كلمه ايه؟ سد. عندي كلمه ايه؟ سيد. سد. تنزل كما هي. لا دي اسمها سد يا مستر وليس سيد. اوعى اسمع حد بيقولها تاني سيد. اسمها سد. اسمها ايه؟ سيد. سد. اسمها سيد. I am ill. فهنا اقول ايه؟ علي said. علي قال يا مستر. تمام كده؟ علي ايه؟ said. بعد كده يا مستر احط كلمة ذات التي يمكن حذفها والاستغناء عنها. ذات بمعنى انه، وممكن استغني عنها. علي said that. علي قال انه. عايز بقى يا مستر اقول هنا يا مستر هغير الضمير. هغير ايه؟ الضمير اللي ما بين ايه؟ بس يا مستر بعد ما احط كلمة ذات بعمل حاجة مهمة، بحذف الأقواس. لأن الكلام الغير مباشر ما فيهوش علامتين تنصيص. بحذف علامتي التنصيص لأن الكلام الغير مباشر ما فيهوش علامات تنصيص. فبعد ما احط كلمة ذات التي يمكن حذفها بحذف علامتين التنصيص. حذفنا علامتين التنصيص يا مستر. بالله عليك يا مستر ينفع احط اي؟ لا هو انا هو اللي بتكلم ولا علي؟ فهي. اقول ايه؟ هي. اقول ايه؟ هي يا مستر. فعلي said that he. علي قال. هل هو يا مستر هيقول ان هو مريض ولا كان مريض؟ انا هقول ان هو كان مريض. علي قال ان هو كان مريض يا مستر. دايما يبقى بنحول was. او دايما يا مستر الفعل بننزله درجة. فالمضارع بنخليه ماضي. المضارع البسيط يا مستر بنخليه ماضي بسيط. تمام. ويا مستر الماضي تمام. البسيط بنخليه ماضي تام. تمام. وهكذا. يبقى بغير الزمن. لو لقيته مضارع بنزل بيه درجة للماضي. مضارع بسيط ماضي بسيط. مضارع تام ماضي تام. مضارع مستمر ماضي مستمر. تمام. فهنا عايز انزل بالان درجة يا مستر، بس عايزها تناسب الهي. اللي يناسب الهي الواز ولا الوير؟ was. الواز. فاقول علي said that he was واحط باقي الجمله ال. علي قال ان هو كان مريض واحط الايه؟ البيريود بتاعتي يا مستر او الفول ستوب وخلصت الجمله. تمام. تمام. هل في اي صعوبه في دي؟ طب يا علي. مستر في حاجة في التولد يا مستر ممكن نحطها بدل كلمة. ممكن يا مستر استخدم كلمه told. هقول دلوقتي امتى نستخدم كلمه told يا مستر. مستر انا عندي لو لقيت كلمه انهي انهي جزئيه تاني اهي. اول شيء يا مستر انا قلت بنزل ايه؟ المتحدث. مين المتحدث؟ علي. بعد كده يا مستر لو لقيت سد بنزلها كما هي سد. بعد كده يا مستر بحذف الاقواس اللي هو الكووتس دي وبحط كلمة ذات التي يمكن حذفها. يمكن احذفها ما يعني ادي ما استخدمهاش. بعد كده يا مستر الاي ده بيرجع عليا انا ولا بيرجع على علي؟ على علي يا مستر. فنزل هي لانه راجع على علي. بعد كده يا مستر المضارع انزله ماضي. فقام تنزل واز. بعد كده اكمل باقي الجمله. تمام كده يا عمر؟ تمام. تمام. طيب
عندي بقى يا مستر حد بيقول لي امتى انزل سيد وامتى انزل تولد. هقول لك دلوقتي يا مستر. يا مستر لاحظ ان كلمة سيد بمعنى قال، اما كلمة تولد بمعنى اخبر. ده اول حاجة. تاني حاجة يا مستر، كلمة سيد مش بيجي بعديها مفعول، كلمة تولد لازم يجي بعديها مفعول. تمام. خطوات التحويل يا مستر، لو لقيت سيد تنزل كما هي سيد، لو لقيت سيد تنزل كما هي ايه سيد، لو لقيت ساي او سيز تنزل كما هي ساي او سيز. يبقى لو لقيت سيد تنزل سيد، لو لقيت يا مستر ساي او سيز تنزل ساي او ايه او سيز كما هي. لو لقيت سيد تو يا مستر تحول الى تولد. يبقى لو لقيت سيد تو تنزل الى تولد يا مستر. طب لو لقيت ساي تو او سيز تو تنزل الى تيل او تيلز، تنزل الى تيل او ايه او تيلز يا مستر. تمام. يعني مستر اللي هو فعل ده مستر اللي هو بتاع الكلام ده، زي بس بارتيسيبل ولا لا لا الحاجات لا، دي؟ ده تحويل على طول بحفظه. لو لقيت حاجة بنزل حاجة زي ما هي. أوكي. تمام. فأنا لو لقيت ست بنزلها إيه ست. تمام. لو لقيت ساز سي أو ساز بنزلها سي أو ساز. لو لقيت ست تو بنزلها طول. لو لقيت يا مستر سي تو أو سيز أو ساز تو بنزلها التل وتلز. تمام. لاحظ بقى يا مستر الفرق ما بين told وكلمة said. قلت يا مستر كلمة said لا يأتي بعدها مفعول. كلمة said لا يأتي بعدها إيه؟ المفعول يا مستر. تمام. فكلمة said لا يأتي بعدها الإيه يا مستر؟ المفعول. فهذه كلمة إيه؟ said لا يأتي بعدها إيه؟ المفعول. تمام. فأقول عمر said، عمر قال I like chicken، قال إن هو بيحب الفراخ يا مستر. عايزين نحول الجملة دي، عايز أقول إن عمر قال إن هو بيحب الفراخ. أقولها إزاي؟ أول حاجة يا مستر أبدأ بالمتحدث. من المتحدث؟ عمر. عمر. أنزل عمر. عمر نجم إيه؟ نجم الدرس بتاعنا النهاردة يا مستر. موجود عندي كلمة سد صح؟ أيوه بحولها ولا تنزل كما هي؟ تنزل كما هي هي تنزل كما هي هي. بتنزل زي ما هي. فأقول عمر إيه؟ سد يا مستر أهو. فعمر سد. بعد كده يا مستر عمر قلت said بحذف he الأقواس. like chicken. لا، قلت بعد كده بحذف الأقواس. ديليت وممكن أحط كوتس زت وممكن أحذفها. واحط كلمة ذات التي يمكن ايه يا مستر حذفها، وبوضع كلمة ذات حذفها. التي يمكن التي يمكن حذفها يا مستر. بس اي هو عشان كده لازم نحطها ما بين أقواس. لازم احطها ما بين اقواس، او عادي ما احطهاش ما بين اقواس، بس اعرف ان هي ممكن احطها وممكن لا. تمام. بعد كده يا مستر هنا موجود اي صح، اخليه زي ما هو اي ولا احوله؟ لا، هي مستر. لا حول حوله يا مستر، لان اللي هنحولها. بيتكلم من عمر. هقول ايه هي عمر said that he he like chicken. عايز هنا لايك يا مستر بقى انزلها ايه للماضي لان دي مضارع، انزلها سنه. فاقول ايه لايك. like لايك يا مستر لا، لايك الماضي منها liked وليس liked. تمام. liked ايه chicken. he like he like chicken. تمام. وكده جملتنا خلصت، وعمر قال ان هو بيحب يا مستر ايه التشيكن. تمام. طيب هل هنا يا مستر كلمة سيد كان بعديها مفعول؟ لا. لا مستر. طيب نيجي بقى نشوف كلمة told. نيجي نشوف كلمة told. I like chicken. I like chicken. عمر said to me. عمر قال لي يا مستر ان هو بيحب الايه الايه التشيكن. فيا مستر مين المتحدث؟ عمر يا مستر. عمر برضه يا مستر المتحدث. تمام. عمر ايه؟ لا، خلينا نكتبها. عمر يا مستر الايه المتحدث. فاكتب عمر اهو. هنا يا مستر كلمة said to تحول إلى إيه؟ told. طيب بعد told يا مستر يجي المفعول. عمر told لازم من؟ يكون بعدها فعل يا مستر. told me. يبقى عمر قال لي يا مستر أحط كلمة ذات أو الذات يا مستر. مفعول به يا عمر مستر. told me that إنه. تمام يا مستر.
وممكن نحذف ذات يا مستر عادي. وممكن نحذف ذات يا مستر عادي اهي، نحذفها هنا مرة اهي. عمر told me he انه يا عمر مستر ايه؟ Like ماله بقى يا مستر؟ he لايك liked مين لايك ده؟ like chicken. liked ايه؟ chicken يا مستر. لايك تشيكن. liked chicken يا مستر ان هو بيحب الايه؟ الفراخ. وانهي الجملة بتاعتي الجميلة. تمام؟ ممكن استخدم ذات، ممكن لا استخدم ذات. اوكي، هل في مشكلة؟ No. طيب يا مستر كويس مستر جدا. كلمة تشيكن بالأو مش بالآي. كلمة تشيكن بايه؟ لما كلمة تشيكن اللي كانت تاني حتة دي كانت مكتوبة بالأو، فين دي؟ اللي كانت في الجملة التانية كلمة تشيكن. كانت بالأو. فين اللي كانت بالأو يا مستر؟ بالآية اهي، وهنا بالآية اهي. ماشي. تمام كويس جدا. thank you for your ايه؟ your notes. طيب. عندي بعد كده يا مستر قلنا تاني خطوة بنحذف الأقواس ونحط كلمة ايه؟ ده اللي ممكن نحذفها يا مستر عادي جدا. تالت حاجة يا مستر بقى بحول الضمائر حسب المتكلم والمخاطب. فزي ما لو لقينا يا مستر اي ولقينا الضمير اللي بيتكلم عمر اكيد هنحوله ليه. طب لو لقيناها جنى اكيد هنحولها لايه؟ لشي. يبقى الاي يا مستر تحول الى هي او شي على حسب المتكلم. لو لقيت عمر احمد علي محمد تحول هي. لو لقيت جنى نهى منى تمام رضوى كل ده يحول الى شي. لو لقيت يا مستر يو، لو لقيت ايه يو بحوله لاي او وي. حوله الاي او ايه؟ او وي، لان يو هنا يحتمل معنيين انت وانتم. حوله ل انا او نحن. طب الوي يا مستر نحن تحول الى ذي هم. ده كضمائر فاعل. طب لو لقيت بقى ضمير مفعول يا مستر بحولها كالتالي. لو لقيت مي تحول الى him او her على حسب. لو لقيت الايه اللي انا هوجه له الكلام ده يا مستر مذكر احوله الى ايه؟ him. طب لو لقيته مؤنث احوله الى her. طيب يا مستر كلمة you لو لقيتها كضمير مفعول يا مستر تحول الى مي الي او us نحن. تمام. طب كلمة us تحول إلى ذم. تمام. إلينا تبقى إليهم. تمام كده. طب عندي بقى صفة الملكية. لو لقيت ماي ملكي تحول إلى إيه؟ هو مثلا لقيت أحمد مثلا بيتكلم يقول العربية دي إلى أحمد. تمام. فأقول ملكه. تمام. أو ملكها. تمام. أو his car أو her car. طب your تحول إلى my أو our. طب يا مستر كلمة our تحول إلى دير. ناخد إيه مثال عشان نفهم. I am going to do my homework. I'm going to do my إيه؟ my homework. يلا كده نكتب الجملة دي أو نشرحها من هنا عادي. I am going to do my homework. أنا رايح أعمل الواجب بتاعي. said لارا. مين اللي قال الكلام ده؟ لارا. لارا said قالت. said هتنزل كما هي. طيب هنا يا مستر كلمة I اللي في البداية دي هتحول إلى إيه؟ شي. إلى شيء. ليه؟ لأن اللي كان بيتكلم مين يا مستر؟ Lord. لارا. طب اعمل اللي هنا دي تنزل إلى إيه؟ was. was يا مستر. was أو was. فأقول إيه؟ لارا said she was going to do. هنا يا مستر هي بقى بتقول my homework. ينفع أقول my homework ولا Yeah. her homework؟ Her her homework. homework يا مستر لأن الواجب خاص فيها مو خاص فيني. تمام. خاص إيه؟ بها مش خاص بيا. فأقول يا مستر هنا لارا said she was going to do her homework. لارا قالت إن هي رايحة تعمل الواجب بتاعتها أو كانت رايحة تعمل الواجب الخاص فيها. لاحظ يا مستر إن الأي هنا اتحولت إلى she وحولنا الماي إلى إيه؟ إلى her.
إلى إيه يا مستر؟ her، وليس لا here دي بمعنى هنا، دي الكلمة دي تنطق her. تمام، فحولت الأي إلى she وحولت الماي إلى her، لأن الضمائر دي بتعود على مؤنث وهي مين؟ لارا يا مستر. هي لارا. لاحظ بقى يا مستر تحويل طبعا الايه؟ نفس زمن هي الفعل متعلقة. كالتالي. لاحظ تحويل زمن الفعل كالتالي عند صياغة ايه؟ الكلام المباشر إلى غير مباشر يا مستر. قلت يا مستر البريزنت سيمبل المضارع البسيط بينزل ماضي بسيط زي لايك يا مستر، نزلناه ايه؟ لايك. I like reading said فارس، فأقول فارس يا مستر. مين المتكلم؟ المتكلم من؟ فارس. المتكلم ايه؟ فارس، فأقول فارس. بعد كده أقول ايه؟ بوي. أقول أقول فارس. بعد كده يا مستر سيد أغيرها؟ لا لا يا مستر، فأقول فارس سيد، فارس قال يا مستر. هنا الآي تحول إلى هي هي، فأقول فارس سيد هي. ولايك تنزل إلى لايك Like. وأكمل بقية الإيه؟ الجملة. فأقول فارس سيد لايك إيه؟ reading. لاحظ حولنا لايك إلى لايك يا مستر. طيب my dad works in Cairo، والدي يعمل في القاهرة. said داليا يا مستر، داليا قالت إن والدها يعمل في القاهرة. يبقى مين المتحدث؟ داليا داليا، فننزل داليا. said تحول ولا تبقى كما هي؟ تبقى كما هي. كما هي يا مستر. تمام، قول إيه؟ said. هنا يا مستر بتقول my dad works in Cairo، my دي هخليها زي ما هي ولا لازم أحولها؟ حولها أحولها لأن هي راجعة عليا ولا على والد داليا؟ على والد داليا. والد داليا يا مستر، فلازم احولها، فاقول her dad. يبقى داليا said her dad والدها. هنا كلمة works دي مضارع، انزلها يا مستر للماضي تبقى ايه؟ worked. تمام، in Cairo. لاحظ ان works اتحولت لworked من مضارع لماضي. طيب verb to be بقى يا مستر اللي هو الام والاز والار سواء في المضارع المستمر يبقى تنزل لماضي مستمر. فاقول ايه بقى يا مستر؟ البريزنت زي كده الام والاز والار تنزل الى was او ايه او were. For example the train is fast، القطار يا مستر سريع. said منى، اللي قال كده مين؟ منى. يبقى اول حاجه مين المتحدث؟ منى منى تنزل كما هي. طيب said تحول ولا تبقى كما هي؟ تبقى كما هي. تبقى كما هي يا مستر، فاقول ايه؟ منى said، منى قالت. هنا يا مستر بقى the train is fast، the train هينزل كما ايه؟ ما ينفعش كما هو. نحول يا ولاد the train لايه؟ لشيء، ده the train القطار غير عاقل فننزله زي ما هو. تمام؟ صح. بقول the train او منى said the train قالت ان القطار. هنا is fast لا، يبقى الاس دي تنزل لايه يا تبقى مستر؟ was. was، فاقول ايه؟ was fast. حولنا هنا الواز الاز الى was. طيب بص الجمله الثانيه the cakes are delicious، الكعك يا مستر او الكيك ده لذيذ. سيد علي، اللي قال كده علي. يبقى مين السبيكر هنا؟ علي. السبيكر هنا ايه يا ولاد؟ علي. السبيكر هنا يا معاذ مين؟ علي. معاذ معايا؟ are you with me معاذ؟ لينا؟ سدن؟ يا مستر انت سامعني؟ انا لسه سامعك حالا. يعني انا مش ملاحظ مشاركتك ولا مشاركة لينا ولا سدن. فينكم؟ سدن؟ انا بشارك. نعم يا مستر. اه يلا شاركوا معايا. اوكي، مش عايز نايمين كده. لا يا مستر. اوكي، هنا احسك نمت يا معاذ. لا يا مستر المايك بتاعي. طيب يبقى نشارك معانا يا معاذ ويا سدن. اوكي. طيب هنا بقول the cakes are delicious. سيد علي، اللي قال كده مين؟ علي. اللي يا مستر. delicious. تمام، عايزين علي بقى يا مستر نبدأ هتبقى بايه؟ وير ودلس ده ابدأ ايه بعلي يا مستر؟ السبيكر. ابدأ بالسبيكر اللي هو مين؟ علي. اللي هو مين يا سدن ويا معاذ؟ علي يا مستر. وست تنزل كما هي يا مستر. وذا كيكس يا مستر ار ديليشيوس تبقى ار زي تنزل ما هي الى عشان ايه؟ هي غير عاقل. الار تنزل الى وير يا مستر. وير. فاقول ايه؟ ده ايه؟ علي said the cakes were يا مستر. وير ايه بقى؟ were delicious. were ايه؟ delicious يا مستر.
لو عندي بقى يا مستر موديل فيربس، افعال ناقصه اللي هو كان كود وشال وشود ومي ومايت وماست يا مستر، كل دول بينزلوا احولهم يا مستر. فعندي الكان تنزل الى كود، والويل الى وود، والمي الى مايت، والماست تنزل الى هاد تو. الماست والهاف تو والهاز تو تنزل الى هاد تو. هاتوا. تمام. الشد يا الكان مستر. تنزل كود يا مستر. تمام. والويل تنزل وود. يبقى الكان الشد تنزل يا كود، مستر. الويل تنزل وود، والمي تنزل مايت. تمام. طب يا مستر والشد مم. وال والشال تنزل. يا مستر، الشال في حاجه اسمها شال تنزل شوت، اللي هي اس اتش اي دبل ال، شال اللي هي المضارع من شوت، تنزل ايه؟ شود يا مستر. شال تنزل شود. وماست قلنا يا مستر او هاف تو او هاز تو تنزل الى هاد تو. فهنا يا مستر سلمى، معايا سلمى؟ اه يلا شاركي معايا انت ومعاذ وسدن في الاجابه على دي. عبد الله عمر، عبد الله النحاس معايا؟ open your mic. ايوه يا كل اللي قلت مستر معاك يا اسمائهم مستر. دول، كل اللي قلت اسمائهم دول معاك open يا your مستر معاك. open your mic وشارك معايا. سامعني يا سدن؟ يلا. سلمى اه مستر. can play the piano. سلمى تستطيع العزف على البيانو. said أميرة. اللي قال كده يا مستر مين؟ أميرة. أميرة. فنزل مين أميرة المتكلم؟ أميرة. أميرة هننزل زي ما هي said تغير يا مستر ولا الشدة لا؟ تنزل زي ما هي. said لا. تنزل كما هي يا مستر. وبعدين سلمى سلمى قالت لمين يا مستر؟ قالت سلمى. لسلمى. سلمى. قالت لي سلمى فأميرة يا مس. said سلمى قالت لسلمى يا مستر كان تحول إلى إيه؟ كود. كود. إلى كود. أكمل باقي وكان تحاول الجملة. كود. أميرة said سلمى، أميرة قالت لسلمى could ممكن نحط play the piano. الكومة تستطيع إيه؟ ذات. العزف على البيانو. ممكن تمام؟ نحط بدل الكومة ذات. بدل الإيه؟ بدل الكومة فين الكوما؟ اللي في الجملة اللي في البداية. الأولى. لا يا مستر، هنا احنا بنحذف الكوتس، بنحذف الكوتس أو الكوتيشنز دي اللي هي دي، وبنحط كلمة ذات، أو ممكن ما نحطهاش يا مستر، بنستغني إيه؟ أيوة ما ده اللي عنها أنا بقوله. جدا. طيب فكان هنا حولت إلى كود. طيب هنا عندي will والمصدر تحول إلى would والمصدر. ف I'll travel to Alexandria said إيه؟ أماني. أماني قالت إن هي هتسافر للألكسندريا. فمين اللي قال هنا؟ أمان. أمان. أماني يا مستر. والست طيب بتنزل زي ما هي. said تنزل ستة كما هي. تنزل زي ما طيب هي. قالت يا مستر أنا، يبقى هنا تحول إلى إيه؟ إلى تحول شيء. إلى شي، لأن هنا أماني. شي. تمام. فهنا يا مستر تحول إلى شي. ويل يا مستر والتحول أنزلها إلى لإيه؟ إلى وود. would. فأقول أماني إيه؟ said she would. ويا مستر أكمل باقي الجملة travel to Alexandria. فويل اتحولت إلى would يا مستر. وود. عندي بعد كده تحويل الظروف الزمنية. تحويل الظروف الزمنية وأسماء الإشارة كالتالي. لو كان فعل القول يا مستر ماضي. لو كان فعل القول إيه؟ ماضي. تمام. وتبقى كما هي يا مستر لو كان فعل القول مضارع. يبقى يا مستر لو عندي الجملة يا مستر أو ظرف الزمان يا مستر، لو كان عندي ماضي يحول لسد، ولو كان مضارع يبقى كما هو. يبقى لو فعل القول كان ماضي يحول يا مستر إلى إيه؟ سد. طب لو كان مضارع ينزل كما هو يا مستر. ركز معايا. أنا عندي في الظروف الزمنية لو لقيت كلمة this بحولها إلى ذات. لو لقيت this في المباشر بحولها لذات في غير المباشر. لو لقيت these تحول إلى those. لو لقيت here يا مستر تحول إلى there. there. طب لو لقيت today تحول that إلى today. that day. طب لو لقيت tomorrow تحول يا مستر إلى the following day. لو لقيت yesterday تحول إلى the day the before. day before. لو لقيت the last week، لو لقيت the last week week before. the week before. لو لقيت tonight الليلة تحول that إلى night. that night تلك الليلة. لو لقيت now الآن تحول then. إلى then منذ. لو لقيت ago منذ تحول إلى before. before قبل. تمام كده؟ طيب مستر، الدرس معانا النهاردة كان الكلام إيه؟ المباشر والغير المباشر. كان درس دسم جدا لا يعطى إلا للصف الثالث الإعدادي والمرحلة الثانوية. وما شاء الله النتيجة بتاعتكم في الاستيعاب بتاعته عجباني جدا جدا. فما شاء الله عليكم. تمام. ده بالنسبة لدرسنا الإيه؟ النهاردة بإذن الله هننزل الواجب على الجروب، وبإذن الله الامتحان الكونكت هينزل لك برضو النهاردة. تمام. أنا ما رضيتش أنزل لك الاتنين في نفس اليوم عشان ما يكونش تقيل عليك جدا.
ايه ده يعني مستر امبارح ده كان كونكتنج البلس. بلس؟ اه. اوكي. درجات ولا الامتحان؟ الامتحان بتاع الكوريكت هينزل النهارده باذن الله. بس المفروض النهارده دراسات. ما انا بعته لك بقى النهارده، ما فيش مشكله، هو مش كبير، هو زي التاني برضه. تمام. تاني يا مستر كان سهل. ده برضه هيكون سهل باذن الله. تمام. ده بالنسبه لايه لاور كلاس توداي. خدنا الغياب، ان شاء الله اشوفكم على خير باذن الله المره القادمه.